بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم يا رجال تردع الملقوف. سلام الله عليكم يا رجال تردع الملقوف. على غير السنع ياتي سنع لما لفعني. يقولون العرب هاوي نحيل ضامر السرجوف، ونقول الظنون الغاوية الأول ولا ثاني. ترى اللي يرجع العايل لك الله ما يجيه الحوف. رواسي والرواسي شامخة بعلام قحطاني. ترى اللي سبب البغضة سجين من دونه صفوف، تحكم على كيفكم من طاعه بخسراني. ترى اللي قد تباسابه لك الله يا خلف مخلوف، ضحايا من برايا والدلايل خير برهاني. يقول عاصي اللابه ليا ما عارضه صدوف، يعصي العاصي بصدوف طمه طوف طوفاني. لك الله كنزي ورصدي رجاي ورجوتي معروف تحدي، سيفي الساطي ابنون وكاف تبياني. ترى الفاسق نقابل به على النمه لاذ ملهوف، فواسق والفواسق فرقت من بين الاخواني. في شارع قابل نقابل طوايف تستعي والطوف، هطافه والهطافه من عت الازلام شيطاني. ترى الدنيا عقيمه تلقح بعثره جماك تلوف، تهدد ما تحدد ضربة الشارة بنيشاني. تدور أدوارها بصغارها وكبارها وتحوف، السوق قدرته في كلمته بسنين وزماني. تهددته عليك شهود يوم الذود مد الجوف، شهود الله على أرض الله شهود فلان وفلاني. لسانك قيدك عنانك حذفت حذفة الخطوف، ذلوف مقيط ويرشاه سبة زلة لساني. شهود الشرع تثبت كلمتك موضوعك المحذوف، ترى الفتنة تفوق البوك كانك ذيب سرحاني. مع تحيات عاصي الشعراء وشكرا.